هو العصافير الجميلة دي. نوع العصافير استرالي جميلة أوي. بكام اللابوس؟ جوز من 70. توريني اللي في ايدك ده؟ اللي في ايدك ده هو ايه؟ ده استرالي. استرالي برضه؟ جوز من 70 اخره كده؟ ماشي يا حبيبي. خلاص شغال. النوع ده كوكتيل لاتيني. كوكتيل لاتيني؟ ده الإيزابيلا. الزبيرة؟ ده الإيزابيلا. اللي هو الرصاصي ده؟ بكام البيت؟ النوع ايه؟ الأبيض دوت لاتيني. لاتيني؟ والرصاصي ده؟ الرصاصي دوت حبشي. حبشي؟ ودوت إيزابيلا. ايزابيل؟ بكام الجوز؟ نوع الحمام ده ايه؟ ده خليلي. ده ايه؟ ده خليلي. خليجي؟ باخد عليه خليلي. خليلي على الصوت شوية. ده بلدي. ده بلد؟ برمية أحمر. ده اه ديري. اه ده شقلباز أسود. ده شقلباز؟ انا عندي مش شقلباز الاسود ده. وده الديري برضه. ده بلدي بس ده حلو. البلدي بقى بكام الجوز؟ الجوز عامل 60 جنيه. 60 ما شاء الله. والشقلباز ده؟ عامل 40 جنيه. 40. حلو والله، اسعارك حلوه رخيصه. تطلع معايا في الفيديو؟ انا اطلع. ايوه ده انا وايه حضرتك؟ كوكتيل لاتيني بكام الجوز؟ ما شاء الله 400. والصغير ده كان بيصوريه لمتابعينك دوت. ده استرالي. الجوز بكام؟ جوز اقل من 100. بتقف هنا على طول في المكان ده؟ تقف في المكان ده على طول؟ خلاص يا حبايبي، اللي عايز بقى يشتري حاجه جميله اهو تيجي في المكان دوت عند الكوبري. ماشي، هوريك الكوبري دلوقتي حالا. ولا يجي من مطبخي هيعملوا تخفيض صح؟ لا اقول لهم صح. صح. ايه عصافير؟ عصافير كوكتيل. نوعها ايه دي؟ كوكتيل. الجوز بكام؟ 500. واللي يجي لك من مطبخي ليلى فكي تعملوا ايه؟ اللي يجي لك من مطبخي تعملوا تخفيض؟ تعملوا تخفيض. هيعملوا لكم تخفيض يا حبايبي. ربنا يسهل لك يا رب. طيب اصوروك الحمام الجميل ده. ممكن توريني الحمامه الكبيره الحلوه دي ما شاء الله؟ الحمامه دي كينج استرالي. كينج. ممكن توريها؟ كينج استرالي. بكام الحمامه دي؟ جوز عامل 2000 جنيه. كام في الهاي؟ جوز عامل 2000 جنيه. الجوز عامل كام؟ 2000 جنيه. 2000 جنيه. بص يا حبايبي، اغلى حمامه في السوق دي ولا ايه؟ شوف اللي يعجبنا. الجوز عامل 2000 جنيه. حمامه كبيره قوي يا حبايبي، شبه البطه كده ما شاء الله. نوعها ايه؟ كينج استرالي. كينج ايه؟ استرال. ما شاء الله. ربنا يبارك لك فيهم، يجعل صوم حلو كده يا رب. بارك لك فيهم. عصافير جميله جدا. بص يا حبيبتي الكبيره قوي الحلوه دي ب 100 جنيه والله يا بلاش. اسعار جميله جدا والله ب 100 جنيه. جميله جدا، اسعار حلوه قوي. ولا يجي على الخشب ولا يجي على السلك. جميله جدا. تعالوا نشوف كده يا حبايبي اللي هي بتاعت الحمام بكام. تعالوا بقى اشتروا من هنا عند حنفي. محل حنفي حسن. اسعار جميله قوي والله ورخيصه. ما يجي على الخشب ولا يجي على السلك ولا يجي على النفار. 100 جنيه جميله جدا. دي الحاجه دي اسعارها حلوه والله العظيم، جميله جدا. بتاعت الحمام دي ممكن تحطيها في البلكونه. عشان واحده صاحبتي عايزه تربي في البلكونه ممكن تحطيها في البلكونه. بس مش هتاخد غير 3 بلاطات. تحطيها في البلكونه تربي فيها ارانب، فراخ، يعني فيها كذا واحده. فيها 1 2 فيها 5. دي بكام؟ دي يا حبايبي ب 200 جنيه. جميله جدا. يلا يا حبايبي تعالوا كده اهوت، وهي كمان هتنزل لكم سعرها 200 جنيه. جميله يا حبايبي، فيها 5 حاجات تربي فيها ما شاء الله. بس يا حبايبي تحطيها في البلكونه على جنب. في قفصات اهي للتربيه جميله قوي ب 100 جنيه. كذا عين حلوه قوي. حد عايز يشتري جميله جدا. واللي بعين واحده دي بكام؟ واللي بعين واحده دي يا حبايبي هتقول لنا 50 جنيه. 50 صح كده؟ ايه؟ اوريهم للناس. حلو جميل. نشتري من الحاجه دي على طول. الكيس ده السمكايه فيه ب 10 جنيه. فين ابو 5 جنيه؟
في سمك ب5 جنيه هناك اهو. الكبيرة دي ب10. ماشي. سمك من عند الحاج هنا؟ طبعا. حاجته جميلة، بتشتري منه على طول؟ ده راجل ده زبوننا. زبونك؟ طب والله الواحد لما بيشتري من واحد بيرجع له على طول صح؟ او جنب القهوة حبايبي، وسمكه بصراحة حلو، وانا اشتريت منه قبل كده طبعا كتير. ماشي يا حاج. بصوا يا حبايبي السمك. والسمك الزينة هي جميلة جدا. بصوا يا حبايبي انا هشتري طواجن للزبادي عشان اعمل لكم زبادي فيه. بصوا عنده حاجات حلوه جميله جدا. الاربعه ب10. وريني بقى كده. ايوه. دي بكام؟ 3 بكام؟ ب 20. دي الاربعه ب10. يعني الاربعه ب10. انا اخد 4. اديني 4.